السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله جبت لكم وصفة زوينة بزاف للكحة بالنسبة للأطفال وحتى الناس الكبار يمكن لهم يستعملوها. هاد الوصفة كنحتاجو فيها هاد اللفت اللي كتشوفوه في الصورة والسكر كلاصي. هاد الوصفة زوينة بزاف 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 بالنسبة للدراري الصغار اللي كيكون الصدر ديالهم عامر بالبرد، خصوصا حنا في هاد الفترة الوليدات الصغار كيمرضوا بزاف. المهم كنحتاجو هاد اللفت، كنشدوها كنحلوها من الفوق وكنخووها مزيان من الداخل، ما كنخويوش بزاف، كنخويو تقريبا اللي غنديرو فيها باش غنعمروها. نغسلوها مزيان وكنخويو هذاك البلاصه ان شاء الله. وكنحتاجو السكر كلاصي، كنشدوها كنعمروها على هاد الطريقه اللي غتشوف. من بعد ما كنعمروها مزيان على هاد الطريقه، كنعمروها بالسكر كلاصي. وكنحتاجو واحد الكاس بلاستيكي ولا كاس ديال الزاج باش نحطو فيه هاد اللفته هادي، باش تبقى متوازنه، باش ما تطيحش تخوى لينا من داكشي ديالها. كنحطوها وكنغطيوها بداك داك الغطايه اللي حيدنا عليها داك الراس ديالها، كنحطوها على هاد الشكل هذا وكنحطها وسط من هذاك الكاس باش ما تطيحش بالليل. وكنخليوها الليله كامله نحاولوا نغطيوها بشي حاجه ولا نخشيوها في الثلاجه. المهم كنخليوها هكا على هاد الطريقه هذه باش ما تطيحش باش ما تخواش. كنخليوها على الطريقه الليل كامل. من بعد كيولي عندنا بحال السيرو. من بعد في الصباح نبقاوها كنوليها بحال هاد الشكل هذا، كنلقاوها بحال السيرو. كنستعملوها في الصباح يعني ملي كيفيق الوليد ولا الناس الكبار كنستعملوها في الصباح. فعالة جدا، كتخوي الصدر وكتبقاش عندنا داك الكحة بالنسبة للدراري الصغار ولا حتى الكبار. ما تنسوش سمحوا لي، ما تنسوش تفعلوا الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد ان شاء الله، وبالشفاء للجميع.